معنا اتصال من منو؟ تركي. يا مرحبا. يا مرحبا تركي، شو الاخبار؟ يا مرحبا، السلام عليكم، بارك عليكم. ينعاد عليك. احمد العجيرب. هلا حبيبي تركي. يا حبيبنا. ما شاء الله عليه، تركي يتكلم عربي حلو. حبيبي منور الدنيا يا تركي. خبر ربك الفنان غدير لازم مرتبك شوي. ما اسمع. هو مرتبك. الفنان غدير لازم مرتبك شوي. يا حبيبي منور الدنيا. يا حبيبي الله ينور. أكيد راح تربح معانا بما انك من معجبين الفنان خالد. يا حبيبي انت واستاذ خالد كلكم حبايب، الله يسلمك. الله يسلمك يا ربي. تركي انت من وين؟ من الجهراء. والنعم، من الكويت يعني. نعم من الكويت. انزين عندك سؤال حق ابو وليد حاب انك تساله؟ والله انا هو كله جمال ما اقدر اسال، احنا مستحيل منه شوي. يا حبيب قلبي والله تستاهل جائزة. دز ال location مال بيت. تستاهل. بس لازم يقول لنا شنو كلمة السر اللي هي شنو اللزمة اللي زين انت كتبت لي شنو اللزمة، انا ايش دراني ما كتبت. هو راح يساعده. إيه؟ هو راح يساعده، مو شرط تعرفين انت. شلون بقول صح وغلط؟ هو يقول يا تركي ايش تتوقع اللزمة اللي يقولها دائما الفنان خالد؟ تركي؟ الصوت مو واضح انا ما. تركي في لزمة أقولها كل مرة في السناب، مكونة من كلمة واحدة. إيه، وهي دليل على الرقي والاحترام والأخلاق. والله كلك أخلاق يا أستاذنا، كلك صح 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 صح، ما شاء الله عليه. صح، متابعين متابعني ما شاء الله. صح، برافو عليك يا تركي، ربحت معانا مجموعة من الجوائز ليزر وتنظيف بشرة من بلاسيميا كلينيك، رقمهم 9356223، بالإضافة إلى كوبون من الأولى للوقود، وأيضا مجموعة زيوت أورمانا إرث الجمال الطبيعي، رقمهم 94449059.